أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا حياة الدنيا بالآخرة بالآخرة فلا يخفف فلا يخفف عنهم العذاب عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولا هم ينصرون ولقد آتينا ولقد آتينا موسى الكتاب موسى الكتاب وقفينا وقفينا من بعده من بعده بالرسل بالرسل وآتينا وآتينا عيسى بن مريم البينات مريم البينات وأيدناه
وأيدناه بروح القدس بروح القدس أفكلما جاءكم أفكلما جاءكم رسول بما رسول بما لا تهوى لا تهوى أنفسكم استكبرتم أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا وقالوا قلوبنا غلف غلف بل لعنهم الله بل لعنهم الله بكفرهم بكفرهم فقليلا ما فقليلا ما يؤمنون يؤمنون